Bonjour à tous, avec une nouvelle séance de biochimie. Aujourd'hui, on va parler du deuxième type des polyosides. Ce sont les polyosides hétérogènes, c'est protein. Et pour les polyosides, on a toujours les polyosides, ce sont des longs chaînes, des os, donc supérieurs, qui m'appellent à 10 molécules d'os. On a aussi deux types dans les polyosides hétérogènes. On a les hétérosides et aussi les GAG ou les MPS. Donc, راح نبداو les hétérosides. Les hétérosides résultent de la combinaison d'un ou plusieurs molécules d'os avec une fraction non glycidique appelée aglycone ou الجينين. دونك لازم تفهموا باللي هاد الهيتيروزيد راهم يكونوا النتيجة نتاع تجميع. ممكن تكون اي موليكيل دوز داكوغ، ممكن يكون اوز واحد، سكر واحد، بصح هذا راه يدخل فيه بوليوزيد، ولا يكون دي بليزيور موليكيل دوز بزاف اللي يكونوا مرتبطين بان فراكسيون نون غليسيديك، معناها جزيئة غير سكرية، رايحين نسموها اغليكون. بوكوبس الجليكوز هو اللي يمثل لنا السكر، اغليكون دونك العكس تاعها وجينين. Pour la liaison, notamment au niveau des fractions, de la fraction hémiacétale. Où sera la liaison entre le glucose ou le parti aglycone, وين تسرى غالبيا تسرى في الفونكسيون فونكسيون hémiacétale. d'accord. وين هذيك الجروبمون واش هذاك تماك يسرى تحدث لا ليزون تاعكم، تتشكل لا ليزون تاعكم. ensuite باش نفهموا لاغليكون واش ممكن يكون. لاغليكون ممكن يكون اسكو ممكن يكون ليبيد، ممكن يكون بروتين، ممكن يكون باز ازوتي اكسيتيرا. دونك اون جينيرال هادم هما لي تيب اللي ممكن نلقاهم في لاغليكون. premièrement pour les tyrosides كيما رانا نهضروا فيه بليزيور تيب، يدخلوا ديجا تحته بليزيور تيب. رايحين نبداو بالا تيب البروميير تيب تاعنا. ممكن يكون عندنا جليسيد بليس بروتين، ممكن عندنا اوس دي شان دي زوس ولا انوس، راح يكون عندنا وزيد يلصق فيه بروتين تشكل لا ليزون او نيفو دي فونكسيون ايمي اسيتال، ويولي عندنا اما بريميرمون يولي عندنا بروتيوغليكان. داكوغ. بروتيوغليكان شنو هما اللي يشكلوا لنا فوقهم الباروا، لا باروا دي بكتيري، تشكل لنا الجدار تاع البكتيريا. Et pourquoi? Parce que t'assurer la protection contre les agressions. عن تمد لنا حماية ضد les agressions. d'accord. هذا البروتيوغليكان en général الجليسيد هو البارتي ماجوري اللي يكون بحال بزاف في هذيك الموليكيل تاعنا. d'accord. راح يكون entre 50 jusqu'à 95%. donc راه بزاف. كنت تشوفوا هنايا الفالور هذه، دونك 5% جيست بور بروتين. داكور. هنايا في البروتيوغليكان راح يكون عندنا لي غليسيد سو فريمون كثر، لا كونتيتي تاعهم اكبر من البروتين. دوزيامون عندنا لي غليكوبروتين. لي غليكوبروتين سو سون دي بروتين لي ا شين غليسيديك كورت. دونك كورت ماشي كيما الاخرين. مادام هنا قلنا كورت معناها الجليسيد تاعنا راه اقل من البروتين. هذا راه واضح بزاف، واضح جدا، معناها مش لازم نزيد نشرح عليه. بروتين يصلنا في شان جليسيديك، شان تاع سكر صغيره. لا ليزون ممكن تكون ان اوزيديك بحيث تلصق في الان، ولا او اوزيديك. جينيرالمون كي تكون اوزيديك سي لا فونكسيون ايمي اسيتال. داكور. رايح تخرج لنا جزيئة تاع ما وتشكل لا ليزون او اوزيديك. بور غليسيد راح تكون راح يكون لو طو تاع الجليسيد تاعنا entre 5 jusqu'à 40%. كيما راكم تشوفوا هذا هو الديفيرونس وهذا اخر بين البروتيوغليكان والجليكوبروتين. اوسي كاين troisième تيب اللي يقولوا له les protéines glyquées. donc ce sont des produits de la fixation d'un os sur une protéine. donc كان عندنا دائما les os يلصقوا فيهم بروتين. maintenant non, contraire، عندك بروتين يجي يلصق فيه جلوكوز، هذه واضحة. عندك ليكزامبل هو الهيموغلوبين غليكي، يكون هيموغلوبين لاصق فيه سكر.
داكوغ. كيما عندكم لي غلوبيل روج ديجا هما دي بروتيين لاصق فيهم، ماشي دي بروتيين اون جينيرال لاصق فيهم دي غليكوز. داكوغ. انسويت عندكم اوسي برومييرمون هنا كل رانا نهضروا على غليكوز غليسيد لاصق فيه بروتين. مانتونو عندنا غليكوز غليسي ولا غليسيد لاصق فيه ليبيد، دونك نسموهم لي غليكوليبيد. سو سون دي ليبيد بليس غليسيد. باغ اكزومبل عندنا لي سيريبروزيد ولي غانغليوز لي غونغليوزيد. واضحين؟ انسويت عندنا لي غليكوزيلامين. لي غليكوزيلامين وشنو هما؟ سون دي غليسيد بليس ان باز نيكلييك، تعطينا دي نيكليوزيد، دونك نسموهم نيكليوزيد ولا غليكوزيلامين، سي لا ميم شوز. داكوغ. انسويت مانتونو راح نهضروا على لي غاغ و لي ام بي اس. لي غاغ وشنو هما الاسم نتاعهم؟ غليكو امينوغليكان، ولا نقدروا نسموهم اوسي دي ميكرو بوليساكاريد، معناها جزيئات ديجا راهم عملاقه او اكثر من لي بوليوزيد. Ce sont des longues chaînes linéaires polyanioniques triédophiles. polyanionique معناها بزاف فيها الشوارد بزاف، راح تكون سلاسل طويلة خطية ما فيهاش تفرعات، نون راميفيكاسيون نون راميفي، اي تري هيدروفيل معناها تذوب في الماء. كي نقولوا هيدروفيل معناها تذوب في الماء. ensuite résulte de la condensation d'un grand nombre de disaccharides. راح تتشكل لنا من كوندونساسيون دان غران نومبر دو ديساكاريد. واش معناها؟ راح يكون عندنا ديساكاريد. ديساكاريد واش معناها؟ معناها ثنائي السكر، يتكون من دو مونوساكاريد، يتكون من زوج سكريات. اي فوالا كيما هكا. دونك هنا عندنا عندنا ديساكاريد بزاف. لا كومبينيزون تاعهم راح دير لنا تشكل لنا لي غاغ ولا لي بي اس. دونك ديساكاريد نتاعنا هذا من واش متكون؟ راح يتكون من ان اكزوزامين، راح نشرح لكم في الشكل، وراح يتكون من اسيد اكزيرونيك ولا ايرونيك. جينيرالمون راح ان اسيد ايرونيك راح يكون جينيرالمون ديغليكيرونيك، مي اوسي كاين نوتر سيكر اللي يقولوا له نوتر اسيد اللي يقولوا له ايديرونيك. داكوغ. هنا راكم تشوفوا هذا هو الديساكاريد نتاعنا، عندنا بارتي اللي فيه لاسيد ايرونيك والبارتي اللي فيه ليكزوزامين ولا كيما هنا راح نسميه غليكوزامين. دونك على بالي ما كنتش فاهمين واش معنى اكزوزامين، راح نشرحها لكم في البارتي اللي من بعد، برك حطوا افهموا معايا هذه وراح نشرح من بعد. في البارتي اسيد ايرونيك ممكن يكونوا كما قلت عندنا دي غليكيرونيك او سي الايديرونيك. بور بارتي غليكوزامين راح ممكن يكون عندنا ان اسيتيل غلاكتوزامين او بيان ان اسيتيل غليكوزامين. دونك راح يتغير لنا برك لوص اللي راه ملتصق عندنا، معناها يا اما يكون غلاكتوز ولا ممكن يكون غليكوز. aussi dernière remarque ce sont deux types، soit يكونوا عندنا دي غليكوزامينوغليكان دو ستركتير ou bien يكونوا عندنا دو سيكريسيون كيما لي بيران. داكوغ. معناها لا فونكسيون تاعهم تتبدل سي تو. ensuite pour partie نتاع الفورماسيون دي زوزامين، لي زوزامين هما نفسهم هاد البارتي اللي هي الغليكوزامين ولا كيما سميتهم هنا لي زيكزوزامين، يقولوا لهم كاع دي زوزامين. كيفاش نعرف واش معناها انونا لي زوزامين وكيفاش يتشكلوا لنا؟ معناها لا فورماسيون دي زوزامين، لا remplacement دي OH دي groupement OH دي C2، نبدلوا الجروبمون OH نتاع الكربون نيميرو 2. راح ناخذوا ان اكزامبل هنا، مثلا ناخذوا هنايا جيست ندير اي واحد ممكن هكا. رايح الكربون نيميرو 2 اللي هو هذا، بس هذا وهذا 2 في الاو اش تاعو، ها هي الاو اش راح تصرى رومبلاسمون تاع واش دانوز اوكسي باغ ان جروب امين ان اش 2 ريزيلت على فورماسيون دان اوزامين. واش رايح يصرى في الاو اش هذا؟ رايح يتنح، رايح يصير في بلاصتو ان اش 2. داكوغ. نعاود ندير لكم رسمه واحده اخرى باش تفهموا مليح.
الاو اش اللي كان هنا يتنحى، موان او اش رايحه تتحط لنا هنا ان اش 2. سي كوم سا كيفاش رايحين نتحصلوا على اوزامين. داكور. نعاود la formation des osamines. Comment? Le remplacement des OH d'ici 2 نرمبلاسيو الفونكسيون الجروبمون OH تاع الكربون نيميرو 2 تاع كاش اوس par un groupement amine NH2. نحو الOH نحطو NH2. هاد العملية راح تمد لنا ان نوزامين. داكور. عندنا دركا انوزامين، مي هنايا شوفوا واش رانا نسحقو اسيتيل اوزامين. داكور. شوفوا اسيتيل ليكوزامين، اسيتيل كالاكتوزامين. دونك رانا نسحقو درك اسيتيل. On peut obtenir à partir des osamines du composé N-acétylique. Comment? كيفاش اناسيتيليك كيفاش رايحين نتحصلوا على هذون لي كومبوزي؟ رايحين نحكموا لي زوزامين تاعنا اللي هما هذوك لي زوس اللي بدلنا الجروب واش بالان اش 2 تاع في الكربون نيميرو 2، نزيدوا لهم ان اسيد كربوكسيليك ونزيدوا له طبعا في وجود الماء، بوجود جزيئات ماء. واش راح يعطينا؟ راح يعطينا ان كومبوزي ان اسيتيليك اوزاميك. داكور. اوزامين. هذا واش عندنا بور اجوردي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا عندكم دي كيستيون حطوهم في لي كومونتير، باج فيسبوك انستغرام ميديسين وفاء. تنساوش ديروا لايكس share for my video, subscribe for my channel. السلام.